أجي تخدم من بين المشاريع اللي تقدر تبدا بسيارتك المهنية. كاين التوزيع الحديث، ماشي تعمر السلعة وتبقى كتدور بها، لا، خدم عقلاني منظم وتخدم مع ناس كيعرفوا القيمة. أول حاجة، السيارة خاصها تكون نقية وحديثة كتبان مزيان. علاش؟ حيت الكل يقدر يكون أول مرة غادي يتلاقى بك، فمثلا فمقهى فمارينا ولا شي بلاصة نيفو عالي، خاصك تكون واجد وستيل ديالك يشد العين. أما بالنسبة لنوع التجارة فاليوم نهضر على صالونات الحلاقة، السبا والفنادق. ماشي ضروري تكون فاهم، خدم غير فمنتوجات وقائية، بوني، رول ديال السرير، معقمات، قفازات، منتوجات بسيطة كتستهلك بزاف والربح فيها مضمون. غير ب3 كليان في النهار تقدر تدخل 300 درهم صافيين. وإذا خدمت مع الفنادق، ايوا الله يعمرها دار، غير عرف تهدر، كون نية والربح يجي. باراك ما تسنى الخدمة تدق بابك، الفرص كيدوزو وانت ما واخد خبار. دابا تقدر تاخد سيارة مهنية كراء أو شراء بتسهيلات خطيرة ما عمرها كانت، وعندك غير تليفون ذكي تقدر تخدم في مجالات مختلفة، نظافة، سياحة، مطاعم، صيدليات، واللي بغيتي سواء راجل ولا مرأة الفرصة قدامك. خدم براسك، دير دارك، قري ولادك، وخلي صالير ال2 ريال اللي كيسالي.